الو. الو، السلام عليكم. هلا بيك يا قلبي. شلونك عمي؟ منو؟ انتم داقين على هذا الرقم قبل شوية. ياهو. هذا الرقم شنو؟ يا لا تغشم نفسك اول شيء. منو حضرتك؟ انت منو؟ إيه، يا هو. حضرتك؟ هو من انت الداق علي؟ ايه، انا دقيت عليك، بس انت قبل شوية دقيت علي على هذا الرقم، هذا الرقم مال البيت. لا يا ابو حرام، حتى انا صار لي ما شاد رصيد من اول العام، انت منو؟ عمي لا اول عام ولا ابد، انت مثل ولا منو حضرتك؟ يا ابو حرام، وانت دقيت علي، انا لا منها ولا عليها، الله شاهد انا بشانه وابن عمي بالزرعات. شوتك تليفونك ها يا اخوي؟ انت ياهو. خالي لا ياهو ولا ظل تحكي بهاي السوالف مالتك، تسوي لي نفسك ما ادري شنو، انت منو حضرتك داق على الرقم؟ انا مين لقيت رقمك؟ لقيته بالسحبه؟ والله يا يابا عاد ما اعرف، شوف انا الداق علي. والله لا ما الف ولا ابد، منو حضرتك؟ من انت؟ انا خالك ابو حسين، انت ياهو. خالي لا ابو حسين ولا ابد، شوف اقول لك اذا ما تقول منو اني، انا بالنسبة لي ضابط بالاستخبارات العسكرية. كل الهلا بك، اقول لك يا ابو محمد مسجون ما اشوف له چاره. خالي يا محمدكم انا والله لا من هنا علي اخذوه، الله شاهد لا من هنا علي اخذوه هنا بالزرعات. عمي لا زرعات ولا بد، اقول لك هذا ضابط، اجيب رقمك من وين ما تكون اجيبه. زين اقول لك عندنا هذا محمدنا الثاني ما تشغلوه يمكم. خالي شو نسوي يمكم؟ دا اقول لك انت داق على الرقم اجيبك، هسه تورطت وقلت لك هذا ضابط، انا ضابط حتى اجيبك بليل ما كان وين ما تصير اطلعك انا. اقول لك انت تجيبني انا ايش عندك وياي يا يابا؟ يابا مو داق على رقمي، شنو السالفة؟ ما تقول لي شنو السالفة بخاطر الله. والله يا يابا الله عليكم ما تستحون. اذا انا داق الله شاهد علي، امانة الله ورسول، اقول لك هسه محمدنا ما تطلع. خالي اجيبك وانا على ابو حتى محمدكم، اتهمت لو لا؟ لا بغلط، اقول لك ترى انا هم اعرفه غلط، الله شاهد. والله تغلط وشوف الله شو يكتب بك، اذا ما طلعك مثل الواو وين ما القاك الزمك. مش انا ابوك نبو الشيء لك تليفون. اقول خلاص لا كذب سز، والله انت ساقط بين عليك لا من عرب ولا ابد. لا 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 تغلط لا تغلط، انا اكل خرا يا وين يا ولد، انت وين بيتكم؟ تاكل خرا لانه ما تعرف تسولف. لا حرام. ومستهترين وتدقون على بنات العالم، ما تستحون، ما عندكم اعراض، مو عيب عليكم. اقول لك وانت ليش بنيه؟ مو علينا هذا التليفون مال اهلي، ايش فيك انت؟ محشش ما تستوعب؟ واهلك كلهم بنيه؟ انا يعني زوجتي يعني سودة بوجهك بوجه خطبك بوجه لزمك حتى تليفون. يعني انت متجوز؟ ايه. عندك خلفه؟ خالد انت شنو السالفة؟ تريد تناسبني؟ دا اقول لك لا تدق بعد على هذا. يابا هو يا داق علي يا انت دقيت علي، اقول لك ولا تغلط بعد ها، حتى محمدنا ما اريد نطلعه، واذا ضابط انا ابوك لبسك رتبه. اكل خرا ولك، اكل خرا دبزز والله. انا اكل خرا. وين انا اللي عندك بالبنك وهرب من جلدك جلد. وقت خاور ابن عمه همات يعني يشتغل بالحكومة، والله لا خليه يرجعك بالسكاني انت شاي، هو شاي شي بالمخ. والله لا خرا بالحكومة يشتغل بيها جاي ورا ابن عمه. ولك انا ابوك نبو الشيء لك تليفون امشي. يا دبسزيه ساقطين، تدق على الرقم وشوف الله شو يكتب عليك. والله ادق عليه وغصبا عليك. يلا دق وشوف الله شو يكتب عليك. يا الله يا الله اقول لك. يلا ولي. اقول لك. قول. يعني محمدنا ما راح طلعه. خلاص يا طلع محمدكم، ما تقول لي لا امان. موبايل وطلع. اقول لك انت مو ضابط؟ ايه ضابط. زين مو مشكلة، اقول لك يا دق على رقمكم. ايه من هو؟ انا دقيت بس هسه عرفنا هذا، هسه تعرفت من الدقيت، هسه طلع محمدنا. هسه عرفت انت دقيت، انت من حضرتك رايك شيء؟ والله يابا انا حبيت اتعرف. هذا حبيت اتعرف، منين جبت الرقم؟ والله يا خان انطوني اياه. من انطاك اياه؟ انطاني اياه الزلمة خير ولا خير عليك. منو هذا الخير؟ قل لي منو؟ جوز ابن عمي؟ اسرار دولة، اسرار دولة. عمي مو دولة، ذاك اياه كان رجل لرجل، لا دولة ولا ابد. اقول لك زين محمدنا طلعه ولا لا؟ ورقتي انا طلعه. خلاص طلع لك محمد ببلاش، بس قول لي من انطاك الرقم. والله يا عم حرام، الله شاهد. يا عم انت الله انت ليش ما محمدكم كبره متعشي يمك، بس قول لي من انطاك الرقم. لا والله. والله ان شاء الله اليوم يتعشى يمك. اجل يابا انطاني يا ابن اختي يداوم بالدفاع، تعرفه؟ شو اسمه؟ اسمه ياسين، انا ابونا ابو الجرة كراعه، بس محمدنا طلعه ها. طلع بس هذا وين يداوم؟ يا فوج يا لواء؟ والله ما ادري، بهاي الدائرة هاي اللي ينطون بيها فلوس، هاي اللي يصرفون بيها فلوس، هاي الدائرة الوزاره. ايه. اسمه ياسين محمد طه. انت مو قلت ياسين؟ هو ياسين محمد طه. ياسين محمد طه من يا امام هو؟ وانت ايش عليك؟ مو غير اشوف اللقب، مخاف اسم على اسم. اقول لك انت جاي تنصب علي، انت منين انت اقول لك؟ انت مو تقول ياسين ابن اختي حتى ادز لك محمد ولا ياسين؟ اقول لك بعد لا تدق، بعد لا تدق، ترى هذا الرقم مالته ما مالته هن، بعد لا تدق عليه. يلا ولي بعد لا تدق. انا يلا لا تغلط، يلا. يلا ولي. وطلع لنا محمدنا. زين قال انا ابو محمدكم. يلا سلمنا علي على الاقل. هلا يا هلا.